السلام عليكم. معكم فتح الله الشكيدي، طبيب أسنان بمراكش. الموضوع ديال اليوم هو واحد الموضوع مسكوت عنه، غالبية الناس متعرفوش بلي عنده علاقة بالأسنان وصحة الفم، اللي هو الشخير. تعرفوا الشخير عنده واحد الأثر كبير على صحة الفم والأسنان، وإن إلا كان واحد تيشخر تيبقى فمو محلول. إلا بقى فمو محلول تينشف الفم، تولي واحد الجفاف عندنا ديال الفم، وهاد الجفاف تولي عندنا اللعاب ولا الريق قليل. وإلا قلال هاد اللعاب ولا هاد الريق تيعطينا مخاطر. أولها هو تسوس ديال الأسنان، تيتسوسو الأسنان. ثانيا لو التخت تيكتر، الكالكير، نقول الكالكير بالعامية، الكالكير تا هو تيكتر في الفم. اللثة تتولي مريضة وملتهبة، تعطينا واحد السيلان ديال الدم. واحد الشيء يشرب الماء ولا يقيس فمو ولا بيتمضمض ولا شي حاجة تيخرج ليه الدم. تعطينا واحد الرائحة مدعومة، رائحة كريهة على طول النهار. وغالبا هاد الشخير تيدي لاحتكاك ديال الأسنان. هاد الاحتكاك ديال الأسنان تيرد شقوق فيهم، تيتشقو السنان، وتيعطينا صداع زاتيم أو اللي هما المفصل ما بين الفك التحتاني والفك الفوقاني. هاد البلاصة هادي تولي فيها الصداع ديال الفكين. وإلا طولنا هاد الشخير ما عالجناش تيتهلكو السنان، تتهرب اللثة على بلاصتها، وتيدي إلى قطع التنفس بالليل. وهذا هو الخطر الكبير. علاش الخطر الكبير؟ على القلب. إلا تقطع التنفس أكبر متضرر هو القلب. هادشي علاش الإخوان ما تنساوش، إلا كنتو تشخروا هضروا مع الطبيب ديال الأسنان ديالكم، راه عنده ما يفيدكم، عنده حلول، عنده نصائح. إلا بغيتو إن شاء الله في الفيديو القادم نقول لكم على الحلول والنصائح اللي خصها دار. إخوان، إلا عجبكم الموضوع ما تبخلوش